يعني يقول ما الحب للحبيب الاولي. كارقام اكيد صلاح، بس انا اختار محرز. ميسي، هالاند، ليفاندوسكي اكيد، بنزيما، مارادونا، الانجليزي، السيتي اكيد، برشلونة، دجاج، ليلا اكيد هدف بالملعب، عزوبية، دوري الابطال، جزاء، لا فيلم، جوارديولا اكيد، لا انستغرام، سناب. شلون يقول ايش مشتاق لك يا ابو العيون شلون هاي؟ مو مش مشتاق لك يا ابو العيون الحلوة. ما حافظ والله يعني، بس اسمع يعني، حتى اذا حافظها راح مطارن هسه. بيت، رانج، ايوب، مسقوف، بغداد، كاس العالم. ها؟ ايش لو قال لك اغاني احسن. صعب اثنيناتهم.